مرش مال ماي وكلينكس اشتركوا بالقناة وحطوا لايك للفيديو وفعلوا زر الجرس. اشبغ معاك. بس ايوه الله يطول حظك ان شاء الله. زبني رستي يا من عزب عينك ان شاء الله. خنطك بكله هسه اللي افتح راسك فتحتين. عبي كان نفس نزول على قلبك. ما هذا بحق الجحيم. ايش فيك وجه الدبس خرب. انا ما اقدر بقى. حجو